بسم الله الرحمن الرحيم لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. बेस कम कर, आवाज नरम करो, बेस कम। إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم فإنما يسرناه بلسانك فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به الله. أحسنت ما شاء الله. لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. ما شاء الله. سبحان الله. أحسنت. بارك الله في صوتك. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا.
لقد أحصاهم وعدهم وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ما شاء الله بارك الله. احنا اسعدنا ونشكر الشيخ وجدي على ذلك انه عرفنا عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. الله. جميل جدا. الشيخ متولي الله يوفقك رحمه الله. لقد أحصاهم وعدهم عدا. ما شاء الله. لقد أحصاهم وعدهم عدا أجملت يا شيخ، بارك الله في صوتك وحياتك وعمرك يا شيخ. كأنه شيخ متولي الله يوفقك. إنك أحييك. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. ما شاء الله. الله. فإنما يسرناه بلسانك فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. ما شاء الله، بارك الله في صوتك الجميل. ناري تكبير، ناري تكبير، عظمتي قرآن. الله الله. فيك يا أستاذ. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد. الله. هل تحس منهم من أحد
الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم طه الله ما شاء الله بارك الله. ايه تفضل. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. ما شاء الله. الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهروا بالقول فإنه يعلم. ما شاء الله بارك الله. أحسنت أجملت يا شيخ، بارك الله في صوتك. فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. الله ما شاء الله. وهل أتاك حديث موسى وهل أتاك حديث موسى فقال لأهلهم كثوا. الله. فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس. الله ما شاء الله. الحلاوة. لعلي آتيكم منها بقبس وجب على النار
ما شاء الله الله. فلما الله ما شاء الله. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. الله وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ما شاء الله. جميل جميل. احسنت يا شيخ بارك الله. ناري تكبير. لك بدار شيبتين. ناري تكبير. ناري تكبير. عظمتي قرآن. ما شاء الله ما شاء الله يا فنان. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ما شاء الله الله. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. الله فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف
يا شيخ. الله جميل جدا والله قصة في العلم والجسم. الله عليك يا مولانا. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ما شاء الله. وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل